تعملوا ايه بقى لو اتحطيتوا في الموقف اللي انا اتحطيت فيه ده، ودخلتوا اكلتوا في مطعم وبعد كده اكتشفتوا انتوا مفيش معاكم فلوس تحاسبوا اصلا؟ لا، ما غسلت الصحون، لا. الله يسامحه المشرع بقى. زمان قانون عقوبات المصري سنة 1937 أول ما صدر، ما كانش فيه نص مادة بتعاقب على الفعل ده. فأنت كان ممكن تدخل تاكل في مطعم وتمشي من غير ما تحاسب عادي، تبات في فندق وما تحاسبش، تأجر عربية تتفسح بيها وما تدفعش قيمة الإيجار بتاعتها، ما كانش عليك عقوبة ولا حاجة. لحد القانون بتاعنا سنة 56 الله يصلح حاله اتدخل وضاف المادة 324 مكرر، اللي بتعاقب على الأفعال دي بالحبس مدة لا تتجاوز 6 أشهر وغرامة 200 جنيه أو بإحدى هاتين العقوبتين. يعني أنت لو سيادتك في مطعم وطلبت أكل وما أكلتش كده مفيش جريمة، إنما لو أكلت جزء من الأكل كده أصبح في جريمة، لازم تدفع تمن الأكل وإلا هتتحبس. طب لو طلبت دليفري لحد البيت وما حاسبتش عليه، قانونا مش هتتعاقب، لان نص الماده قالت ان يكون المكان معد لذلك، ان انت تكون الفعل ده جوه المطعم. بس في الواقع بقى بتاع الدليفري مش هيديك الاكل غير لما تحاسب على الفلوس، اكيد يعني. طبعا الجريمه دي من الجرائم اللي يجوز فيها التصالح، يعني اثناء سير القضيه او حتى بعد الحكم. لكن انا طبعا ما استنيتش كل ده، انا سبت السلسله بتاعتي رهن لحد لما رحت سحبت فلوس من فودافون كاش من على الموبايل ورحت حاسبت على الاكل. اوعى تعملوا زيي.